واريد انوم جثثهم تارس البيت يقول يا طوعة تشجعيني وبعم حيدر تذكريني انا ما دام صمصام وبيميني ما هاب من عزم اللي يجيني ارتدى الدرع والسيف تقول طوعة والله وكأنه هيبة علي بن أبي طالب سلام الله عليه أخذ يقاتل قتال الأبطال أخذ مأخذا عظيما بالجيش فقالت له يا مسلم إن العمر ساعة لا تجعله إلا طاعة أنا وياك وهذا جود الماء وراك لا تهتم يا ابن عقيل لما تكاثروا عليه تقل لي يا مسلم ريت تسلم لا لك خي ولا ابن عم لا لك خي ولا ابن عم انا تمنيت لان حسين يعلم والله جانعتناك اليوم متم حتى تكاثروا عليه استوحشوا حفروا له حفيرة الغدر سقط فيها اوثقوا كتافا واخذوا الى قصر عبيد الله بن زياد لعنة الله عليه وأمر به أن يصعد به إلى سطح القصر والذي صعد به بكر بن حمران لما صعد إلى سطح القصر اتجه نحو المدينة قال السلام عليك يا أبا عبد الله أخي وابن عمي وسيدي أرجع من المكان الذي أنت به قد خانت بنا رآيانا أبو علي اليوم البايعون كلهم شهروا سيوفهم بوجون يا حسين مسلم نار وسط حسين وجاي وجه أو سلام الصوب ذاك الضعن وجهه بجول الكوفة دار حسين دار حسين والله وجهه وصاح ظل جسمك رمي رمي حتى قطع رأسه ورماه من أعلى القصر رحم الله من نادى يا مسلما صيح بصوت عالي ومسلما ومظلوما الإمام الحسين كان ناصب خيامه بالطريق بأبي وأمي أو قاعد بالخيام لا رسالة لا رسول من ابن عمه مسلم ذاك اليوم قاعد بخيمة الحسين وأكو أطفال أولاد عمه قاعدين يمه وأطفال هذا اللي قاعد بحجر أبوه هذا اللي قاعد بصف أبوه حميدة اجت تباوى على عمها الحسين قاعدة بزاوية من زوايا الخيمة يباوى عليها قال أبويا أنت حميدة قالت لي أنا عم حميدة عم ليش قاعدة لوحدك قالت لي كل من قاعدة بحجر أبوها ويم أبوها وأنا صار لمدة منتظرة أبوي مسلم لا رسالة لا رسول من أبوي مسلم تقول له وين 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 نجدك عم أبوي وين نجدك عن أبوي وين من هد غيب تمامر علينا عمي والكوفة لي أخوينا ولو ذروا علي من يعينا وحيد أبوي وحيد وعمامه بالمدينة يا أبويا يقول صبر علي في ذيك الليلة ذاك اليوم قاعد بباب المخيم
وإذ يرى رجل يحمل علما أسودا قال لهم إلي به. لما جاءوا به عند الحسين قال يا ابن العرب من أين مقدمك؟ قال سيدي من الكوفة. ما خبرك بأخي وابن عمي يا مسلم؟ قال له عندي خبر بس ما أحب أحكي لك يا أبو علي. قال له ليش؟ قال له بحضور بني هاشم، حضروا خلف الحسين. قال سيدي أبا عبد الله ما خرجت من الكوفة إلا وقد تركت جثتي مسلم وغاني يسحبان بالأسواق من مكان إلى مكان. ينظر الإمام الحسين إلى بني هاشم كلهم سقطوا على الأرض وضعوا رؤوسهم بين ركبتيهم. آخ بويا بويا بويا، المصيبة وين؟ المصيبة يم اليتيمة يم حميدة عزيزة أبوه. أنا البارحة قلت لك بالعليلة البنية يبين عليها الذل واليتم، مو مثل الولد عندها صلاب والبنية تصير عزيزة عند الأبو لأن تتلقى. آخ صاح زينب أأتني بحميد. جابوا له حميدة، مو بس تسمع، غمض عيونك وانظر بقلبك. جابوا حميدة شوف عمامه يبكون، وعمه الحسين أخذ يمسح على راسه بأبي وأمي. قالت لعمي أبو علي قلبي يوجعني، صاير شي على أبوي، أشوفك أنت تبكي وعمامي يبكون. الإمام الحسين وين جابه؟ جابه بخيمة زينب، النسوان قاعدات عماته وأخواته بنات عمومتها، ويهمسن يحجن بالهمس. ما شايف أنت بعد إذا وحدة يجيبون خبر أبوها، إذا هي كانت بنت أخو لو بنت عم ما يخبرونها، ما يحجون قدامها بالإجهار، يظلون يخفون عليها هذا الخبر، خاف عليها تنصدم تتأذى. تشوف عماته وحدة تحكي ويا الثانية بالهمس، تباوح هي بحجر عمه الحسين تقول صغيرة والسوالف كلها همسات، عندهم خبر عن واحد قبل مات. أشوف تنادي الزن يم البنيات بويا يا بويا يا بويا، واسمع بالسوالف كلها دمعات بويا ما يسمعوني صغيرة وعودهم وما يسمعوني. شو رفت متوني يا مشتهية لطم، شو رفت متوني يا ابويا، ما تسكت عيوني ما تسكت عيوني، روحي فراق ما تسكت عيوني. آخ تقول لعمي أبا عبد الله اجاك خبر من أبوي، يقولها عظم الله لك الأجر بوالدك مسلم، يقولها أنا أبوك وعماتك هذني وبنات خواتك يسمعني. بويا ويلي اويل على ابوك الراح مني اويل على ابوك الراح مني. قالت له انا اريد اقيم نياحة على ابوي مسلم. عمي خليني، هواي صار مفارقة ابوي وقلبي مجمور على الوالد. يا مسافي يرتريد لو موت ليش مطول الجية. ويا تدري بالضعينة هنا وانت عايف بني،
شابت من كثر فرقاك تبكي عليك ليلي ليلي يا ابويا غداك البين انت الهوى البرية يا ابويا وتأخرت حيل تأخرت حيل طالت السفرة واي وتأخرت حيل بويا من يوصل الليل تغطى بحزين فرقاك من يوصل الليل. اجت عمته زينب اجت سكينة واجت رقية ويصبرن عليها ما تصبر تقول تعال نساعدن بعد بالنياحة. قعدت زينب وبنات اخوتها تقول بفراق الابو يا ناس حيرة ما يرحم اذا بنت صغيرة بويا اللي صاب وجهي بعد ديرة تحس بغربة لو بنص عشيرة. اليوم الأب سند البنات الأولاد فخر البنات والأولاد ما تهتم إذا عدها أبوها ما تهتم وإذا غاب الأبو لو يمها أمها وأخوتها وعمامها عشيرة كاملة لا هي تحس بيها مكسورة ذليلة بأبي وأمي. تدور عن ابوها تدللها راح بعيد من عدا وسلام فرقة موت لما ودعها يا فراق الابو كسر ضلعها ما ينشف ولا بطل دمعها تون بصوت شو ما حد سمعها مشى عنها الابو او هالفجعها يا ابويا يا ابويا عزيز البيت علمها وابوها علمها وابوها حنينه وبالدلال يدللوها حميده صغيره حميده صغيره والعسكر سبوها اذا ناحت بصوت يسكتوها يسكتوها يا ريحة معستك تسوى البشر ريحة معستك يا ابويا يا ابويا ما اريد الراحة قلب على ابن امي ناقة نقطع سباحة اريد اوصل واشبع بك ونياحة يا ابويا. اجى الضعن وقف على طريقين اجى الحادي قال سيدي زين العابدين هذا الطريق يذهب للمدينة وهذا الى كربلاء. زينب وهي على ظهر الناقة تقول له عماي قل لي الدليل الكربلاء يميمي ايميل اشوف شلون دفنت هالمجاتيل. انا ما جيت وياك وشفت دفنهم شلون عرج بنا الى كربلاء. يقول مضى الحادي الى كربلاء لما اشرفنا لاقبال كربلاء زينب ويا على ظهر الناقه صاحت يا ولينا يا ولينا يا عم قبر ابوك حسين وينه وينا يقل هالقبر ذاك وجرت عينه تعنت لو قلبها اشتعل واضرام. يقول زين العابدين عمتي زينب ما انتظرت لما ينوخون الناقة وتنزل على كيفه هوت من على ظهر الناقة على قبر الحسين سقطت على وجهها يا وحدها لا هي والعائلة وياها صاحت واخا وحسينا تقل له قبرك لو ينكشف يا حسين قبرك خويا قبرك لا حب اللحد واتمدد بكترك انا شبيدي يا ابن امي شبيدي ردت عمر دون عمرك
وانت اللي تغسلني يا الحسين. يقول جمعة النسوان وقامت تنعى زينب. زينب تسمع بكاء خلفها، منفرد عليها، ما وعد خلفها، شافت طفلة مفرودة من الضعن قاعدة على التراب. عم منو انتي؟ قالت له عم انا حميدة. عم حميدة ليش ما تجين تبكين ويانا؟ قالت له عم كل من راحت يوم قبر ابوها واخوها وانا ما لي قبر بيناتكم بكربلاء. عم انا ما لي قبر وقبر ابوي بعيد منا. تقول لا يمي يا لا يمي يا الابو حتى اشتكي له، اشتكي له واحضن قبره بيدي والتقي له. عم لا ولي تجيني ولا نجيله، وانا ظليت من بعد ذليله. تقول يا عم اريد اروح لابوي، انا اليوم قلبي ضاجر ابوي يا عم. تقول وين تردين وين تردين عم حميده وين تردين؟ عم يقول ياخذك وشلون تمشين، قبر مسلم بعيد وانت تدرين، يا عم الحق لك لما تونين. صاحت يا الحرم قوم والمشنة. خوش ابيات هاي. عم وين نروح بعد؟ مشنا يا لعد اللي تكفلنا من روح لابو فاضل، لعد اللي تكفلنا من قلنا نريد يقوم ويريد للوطن، ومثل ما جاب له بينا توزم. زينب اجت مهضومة وجايبة شكبان من الهموم، واليوم الاخت تشتكي لاخوها ورفعت راسها باخوتها. قعدت يم قبر العباس قالت لابو فاضل اليوم اريدك تسمعني يا اخوي. ايش عدت زينب؟ تقول له خليني اسولف خويا، خليني اسولف لك، فرد موقف مأذيني. عذرا يا زهرة، هسه زهرة قاعدة ويانا وحق الزهرة قاعدة والإمام الحجة حاضر. عذرا سيدي، عذرا سيدتي يا زهرة، أسولف لك فرد موقف مهذيني. أكو واحد يخزيني بسطر عيني. اي والله يا ابوي. اكو واحد يخزينا بسطر عيني، وعين اختك صارت مثل عين امه. اسولف ضيم قلبي واحكي آلامه، ومن احكي اخاف انا الجم الهامه. سولف اخويا بعد قد حلا وقت الحديث. زينب احكي تقول له عباس واحد قال اريد سكينه خدامه. ويا خدامه وحقك يا ابو زينب ما كنت يمه.